قدامك مثلا صعوبه معينه، let's say restriction او قانون جديد نزل، ودلوقتي لازم تقابل وتواجه الصعوبه دي، ايه التاثيرات اللي بتحصل عليك كشخص جوه الحاجات دي؟ لان انت كمان انسان يعني، مش بس بزنس مان. بس انت بتفتكر ان حياتك انتهت وهي دي this is the end of it، وبتبقى مش عارف انت هتروح فين وهتيجي منين، وانا خلاص كده كل اللي انا عملته وكل اللي اشتغلته اتهد في ثانيه. زي ما بقولك ما تعرفش تعيش يعني، خلاص. مع الوقت بتبدا تتعلم بقى ان انت مهما حصل لا، life goes on. في طريقك للنجاح ايا كان انت كنت مين، هتقابلك تحديات وعوائق وصعوبات. ففي اطار النجاح عقليه الانسان وطريقه تفكيره هي اكتر حاجه بتساعده على تخطي العوائق اللي اتكلمنا عنها دي. في نوعين عامه من عقليه الانسان، في fixed mindset و growth mindset. fixed mindset اللي هي العقليه الثابته، اصحابها معتقدين ان كل قدرات الانسان وعيوبه وصفاته حاجه ثابته ما بتتغيرش. معتقدين مثلا ان الذكاء حاجه الشخص مولود بيها، وان النجاح مقتصر على طبقه معينه من المجتمع. بيميلوا مثلا لانتقاد الناس ويبرروا بمبررات خارجيه، زي مثلا يقول لك الشخص ده نجح عشان عنده فلوس، او الشخص ده فشل عشانه غير قابل للنجاح. على الناحيه الثانيه في اصحاب عقليه النمو growth mindset. الناس دي معتقده ان كل قدراتهم وصفاتهم ومميزاتهم قابله للتحسن والتطوير لما تشتغل عليها طبعا. معتقدين مثلا ان النجاح ده عمليه معقده، كل ما تشتغل عليها اكتر كل ما تتحقق اسرع. بيتمرنوا ويشتغلوا على نفسهم كتير علشان يحسنوا ادائهم المهني. بيحبوا التحديات ومواجهه الصعوبات عشان يتعلموا منها، وكمان بيعرفوا يتماشوا ازاي مع النقد عامه. واهم سر عندهم انهم عارفين ان الاصرار وترتيب الافكار الصحيح هو سر وصول للهدف او النجاح. عشان اجيب لكم مثال عملي نتعلم منه ونفهم منه اكتر يعني ايه صعوبات ويعني ايه عوائق ويعني ايه تحديات وازاي بنواجههم وازاي بنتغلب عليهم، جبت لكم ضيفي النهارده. ضيفي النهارده معروف في مجال الاوتيلات والمطاعم، اسس عدد كبير من البراندات وحققت نجاح كبير جوه وبره مصر. وبما ان احنا لسه طالعين من الصيف وكيكيز هو من اكتر البراندات اللي حققت نجاح، جبت لكم معايا كيكيز نفسه عشان نتعلم منه ازاي بيواجه الصعوبات اللي بتقابلنا. اهلا بيك يا كريم. كريم انا هبدا معاك على طول. It's very nice that we are matching now. It looks nice. بس انا شكلي احلى اكيد. دايما اكيد دايما. كريم، الفرق بين التحدي والعائق عامة هو ان العائق ده حاجة بتحصل للإنسان بتمنعه من وصول هدفه، سواء كان دافع خارجي أو داخلي. التحدي هو برضو صعوبة بتخرج حد من منطقة الراحة بتاعته، لكن بتساعد في نموه الشخصي والعملي. عايز أعرف بقى منك أنت كشخص نجح في المجال بتاعه، إزاي بتصف تحدي معين بأنه وصل لدرجة العائق؟ يعني إمتى التحدي بالنسبة لك يكون عائق؟ بص، عندي it's good to hear ان الديفينيشن هو كده. بس هو في الاول في الاخر انت عشان توصل لهدف معين انت بتعدي بحاجات كتير، سواء كانت تحديات او عوائق. I'm assuming ان التحديات هي الحاجات اللي انت كده كده محتاجها علشان تعرف توصل للحاجة دي regardless. العائق اللي هي كلمة تانية للعائق هو الخازوق. الحاجات اللي بتطلع لك اللي هي بتبقى المفروض ممكن تكون unpredicted, unplanned for, etc etc. في الاول في الاخر مفيش حاجه او حاجات كتير. طبعا في حاجات سهله بتحصل في الحياه وناس بتبقى بيجي لها فرص ان يحققوا اهدافهم من غير ما يعدوا بتحديات او عوائق كتير. بس في العادي ان انت بيبقى عندك دايما تحديات وعوائق، في الاخر هم واجهين لنفس العمله. بيبقى عندك في يعني في الدراسه، في شغل، في اي حاجه بتحتاج تعمل ريسيرش، بيحتاج ان انت تتعلم الحاجه جديده انت ما تعرفهاش، وتتعلم ان انت تتعامل مع ناس ممكن ما بتبقاش عارف تتعامل معاهم. كل دي I'm assuming ان دي كلها تحديات فعلا. عوائق بيطلع لك بقى restrictions معينه، بيطلع لك مصايب بتحصل، حاجات زي كده، وبرضه لازم تتعامل معاها. وهي دي الحاجات اللي انت بقول لك هي دي اللي بتبقى ساعات صعبه شويه، لان انت ما بتبقاش مستنيها فبتتنح كده وتقول ايه ده انا هعمل ايه. لكن التحديات بتبقى حاجه ظريفه يعني. for me challenges او تحديات is exciting. عوائق is never exciting. عوائق is always bad news. back to ازاي بقى بتتعامل بدي. هو انت في الاخر it's all about how genuine you are ان انت تحقق الهدف بتاعك. هل انت فعلا حاجه انت حقيقي عايز تحققها؟ فكل التحديات اللي انت هتترسلك عشان توصل للهدف ده، هل انت ناوي ان انت to take this road which is full of تحديات؟ and also when عوائق تبدا تطلع لك او obstacles او حاجات زي كده تبدا تطلع لك في الطريق، are you willing to go through it؟
this is بقى this is the trick. طب انت قلت حاجتين بالنسبه لي هما مهمين جدا في الاطار ده، بالفرق بين التحدي والعائق. اول حاجه انت قلت حاجات unpredicted، يعني حاجات بتحصل كده وخلاص، وفي نفس الوقت unplanned for. فانت قلت لي دلوقتي دافع عامل خارجي اللي هو unpredicted، حاجه احنا ما نقدرش نتنبأ بيها بالظبط. تمام. وفي نفس الوقت عامل داخلي اللي هو I didn't plan for it، يعني يعني ما خدتش بالي ان الحاجه دي ممكن تحصل. صح. يعني انت بتقول برضو ان التحدي ده ممكن يتقلب صعوبه لو حد مش دارس كويس جدا مجاله أكيد. وهدفه، اكيد طبعا، بحيث ان اي حاجه ممكن تحصل وتقلب صعوبه 100% او خازوق زي ما انت قلت. لا اكيد. بص، هو في الاول وفي الاخر انا متاكد ان الواحد ما بيبقاش وانت في الطريق ما بتبقاش عارف هو ايه التحدي وايه العائق. انت في الاخر بتبقى استخدم ترم اسمه متعسف. انت الدنيا صعبه، في حاجه مش ظابطه، فلازم you have to go through it. فبتبقاش عارف بقى، مش هقعد احط على ده ليبل ده تحدي وده عائق يلا نحدده على اساسه انا هشتغل. طبعا في بقول لك عائق اللي هو حاجه مصيبه حصلت او حاجه فعلا وقفت لك، فلازم تشتغل عليها، فتبقى اصعب شويه من حاجه انت عارف ان انت المفروض تعملها. again do it with a challenge is مثلا to design in our في مجالنا تاخد مكان وتعمله ديزاين وهو صعب، فالتشالنج بتاعك او التحدي ان انت تعمل ديزاين كويس في مكان شكله عامل كده. عائق اللي هو والله يلا عملنا الديزاين وكل حاجه بس المكان ده مكانه ما يسمحش ان هو ياخد رخصه. جميله جدا الكلمه اللي انت قلتها، وهي فده تو اكزامبلز تو شو وات كايند اوف. بس انت وانت فيها وانت بتعمل الديزاين، لا هو عائق، انا مش عارف الديزاين المكان معصلج يا جماعه، انا مش فاهم ارسمه ازاي. فخلاص بعدين جيت اشتغلت التاني برضه، فمش هتقعد بقى تقول ده عائق ده تحدي. انت المايند سيت واحده في الاخر. انت you're finding صعوبه معينه. ساعات الصعوبه بتبقى ساعات لذيذه و it's challenging and it excites you. ساعات لا it puts you down, it completely puts you in devastation and it makes you خلاص بقى مش قادر تتحرك او مش قادر تكمل يعني. فعلا برضو كمان نقطة تانية مهمة انت قلتها من غير الانترودكشن هي المايند سيت. وطبعا احنا عارفين يعني بالنسبة scientifically المايند سيت تمام هو من اكتر الحاجات اللي بتساعد الانسان في تحدي في تخطي الصعوبات اللي بتقابله. ان كان المايند سيت ده فيكست ولا جروث مايند سيت، يعني هل العقلية دي ثابتة، الشخص ده ثابت حاسس ان القدرات اللي عنده دي هو مولود بيها ما بتتغيرش، ولا جروث مايند سيت زي ما انت قلت دلوقتي، هل الواحد بيفكر genuinely about his goals، بيفكر في خطوات كتيره مختلفه انه يوصل بيها لهدفه. فالفرق بين التو مايند سيتس ده زي ما قلنا بيلعب دور كبير جدا. ازاي ممكن تصف لينا المايند سيت بتاعك؟ حاسس انه ايه بالظبط؟ لو هعرف اصف المايند سيت بتاعي كان ما كانش ده بقى حالي. super successful. لا بالعكس. it's also super anxious and stressed all the time. بص المايند سيت بيختلف من فتره لفتره وحسب برضو الفيز اللي انت بتبقى موجود فيها. بس لو احنا بنتكلم بالذات في اطار او في الحته الجزء بتاع التحديات والتشالنجز، طبعا عديت في مراحل ان انا I was super لا determined. مفيش حاجه اسمها تحديات، مفيش حاجه اسمها عوائق، مفيش حاجه اسمها كذا كذا، لا انا اللي في دماغي عايز اوصل له. بتبقى في موتيفيشن او في حاجه في محرك كده معين يحاول يحركك ان انت دايما يخلي المايند سيت بتاعك is always looking to certain achievement او شايف ان انت الهدف بتاعك بيتحقق. مع الوقت ساعات المايند سيت ده بيتغير ان انت بتتحقق، بس في نفس الوقت بتبقى عايز الدنيا اسهل من كده. مش لازم الواحد المايند سيت بتاعه، لان this mindset of being super determined is a mindset that is عامل كده fixed. لا بالعكس it's very dynamic، هتتغير وتتحرك، بس يمكن too dynamic بتتلخبط، بتتحرك، بتبوظ الدنيا كلها. Sometimes you change the mindset from being dynamic of a certain type to a dynamic of the other type is like, you know what, life is easy. Let's work on things. And ساعات actually mindset ده ساعات بيبقى actually successful اكتر ان انت تبدا تاخد المواضيع اسهل. the way that you في الاخر it's all a matter of perception. But would you say that your mindset evolved through your journey? 100%. لا 100%. This is exactly what I wanted to hear, because the fact اصلا الحقيقه ان انت عقليتك بتتغير مع الوقت ده بيحطك تحت كاتيجوري او درج العقليه القابله للنمو.
ده ما فيهاش كلام بالظبط. وده شرط للتعلم. I feel يعني I feel for people وناس كتير اللي بشوفها ناس حوالينا ان المايند سيت بتاعتهم ما بتتغيرش. انا شايف ان لا دي حاجه صعبه جدا. يعني صراحه it's a great quality to be حد يقدر يغير من المايند سيت بتاعته، يغير من تفكيره، يغير من وجهات نظره، يغير من طريقه حتى تعامله مع مواقف كتير. فديفنتلي لو سؤالك هي في الحته بتاعت المايند سيت اللي هي فيها جزء للنمو او الديفلوبمنت او التغيير، اكيد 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 انا اتمنى ان انا اكون كده، ما كنتش بس بكون بقول اي كلام، بس definitely I can see myself as a شخص المايند سيت بتاعته اتغيرت as we go for sure. واحنا كمان شايفين كده يا كريم، احنا كمان شايفين كده، عشان كده حبينا نتكلم معاك النهارده. اكيد والله انت كتر خيرك. بالظبط. وعلى فكره يا كريم، يعني speaking of عوائق وعقبات ايا كان هنسميها ايه النهارده، the fixed mindset اللي هم اصحاب العقليات الثابته، اللي هم معتقدين مثلا ان الذكاء او قدرتهم على حاجه معينه دي حاجه ثابته الشخص مولود بيها ما بتتغيرش. مفهوم. وهو ده اكبر عائق اكشلي واقف في طريق الانسان. وممكن يجري ولا حاسس ان ده اكيد. يعني دي بقى من الحاجات اللي هي يعني ما بقولك it's a matter of perception. ممكن حد يجي يقول لك اللي قدامي ده it's an obstacle او عائق معين. لا هو على فكره هو مش هو المشكله، هو انت المشكله. انت اللي شايفه، انت اللي مش عارف تغير طريقتك، ان انت شايف حيطه قدامك بس على فكره في طريق يمين وشمال انت ممكن تعدي، بس هو لا انا بمشي straight. my mindset is one way direction. انا لازم امشي في الحيطه دي ولازم اكسرها. بس انت في حواليها هي حته لفه يا ما تعدي يا عم من جنبها، باب على الجنب. بس ودي طبعا لا بقول لك ده يعني اتعاملنا مع ناس كتير او بتعامل مع ناس كتير سواء partners او people that you come along the way. لا بتشوف وبتبقى باصص وبتقول هو ازاي الناس بتبص بالطريقه دي. وانا شخصيا I'm sure ان انا I went through situations او مواقف في حياتي اكيد ان انا برضو كانت my mindset مش دايما بتبقى انت خلاص بقى فاهم كل حاجه وبتمشي صح، بتبقى فاكر ان انت كده، بس لا بتيجي بتلاقي نفسك ان انت لا عمال تخبط في الحيطه، عمال بتدوس في نفس الدايركشن. كويس جدا ان احنا دخلنا في الدايركشن ده. احنا كده عرفنا مع بعض التحدي والعقبات والمايند سيت وتاثيره على الحاجتين. بيأثر ازاي بقى عليك لو انت دلوقتي قدامك مثلا صعوبه معينه، let's say restriction او قانون جديد نزل ودلوقتي لازم تقابل وتواجه الصعوبه دي، ايه التاثيرات اللي بتحصل عليك كشخص جوه الحاجات دي؟ انت كمان انسان يعني مش بس بزنس مان. اكيد طبعا بيختلف، يعني بتختلف من حاجه ممكن تاثر عليك بطريقه خفيفه تخليك تديك شويه كده سنه انزايتي خفيفه. في حاجات طبعا بتبقى لا ممكن تغير كيانك كله، يعني تخليك ما تنامش بالليل، تخليك تغير الاتيتيود بتاعك مع تعاملك، تخليك ما تاكلش، تخليك يعني لا في حاجات يعني لا في حاجه بتبقى صعبه. ممكن تقول لي مثال على كده في مجالك؟ انت مجال المطاعم والاوتيلات ما شاء الله مشهور جدا، فعايزين نعرف منك مثال عملي. انا مشهور حاجه اعرف بالنسبه لي انت فعلا مين ده اصلا انت جايبه قاعد حاطه على كرسي. لا يعني ما فيش اكزامبلز معينه، بس طبعا انت في الاول وفي الاخر احنا في مجال الارقام فيه بتتكلم كتير. انت بتيجي بتحط حاجات معينه، ستاديز معينه لحاجات معينه، بعدين يجي لك عوائق معينه تبوظ لك مشاريع كامله. في عوائق معينه يعني مش كل حاجه هعرف طبعا اتكلم فيها يعني، بس لا في حاجات ممكن توقف لك حياتك المهنيه وحياتك الشخصيه. ممكن تقف. حصلت في وقت من الاوقات لا كان في تقريبا شبه كومبليت هالت اوف يلا نوقف البيزنس ده كله بسبب مشاكل حصلت. هاي ازيك الاخبار؟ هل انت قصدها دي؟ طيب يعني دي حاجه بسيطه، دي عائق بسيط. تحدي ده اتعلمنا منه دلوقتي. لا في طبعا لا ودي لا دي بتبقى بتخليك ان انت خلاص انت بتفتكر ان حياتك انتهت، وهي دي this is the end of it، وبتبقى مش عارف انت هتروح فين وهتيجي منين، وانا خلاص كده كل اللي انا عملته وكل اللي اشتغلته اتهد في ثانيه. دي بتبقى فيها عوائق من النوع ده اللي بتخليك خلاص بتفتكر ان دي نهايه العالم. بتأثر عليك ازاي؟ لا بتبقاش عارف زي ما بقولك بتعرفش تعيش يعني خلاص. مع الوقت بتبدأ تتعلم بقى ان انت مهما حصل لا life goes on يعني whatever يعني كل حاجة بتبقى until ان شاء الله يعني او مش ان شاء الله لحد ما الواحد بينهي حياته، يعني العوائق هتفضل تيجي.
فانت بتاخدها وتشوف بقى، وده اللي مم. بيعلمك يعني فعلا، اللي يقول لك what doesn't kill you make you stronger، ده اللي ما بيقتلكش بيقويك. جميله. هو بجد ده موتو فور لايف. اه هو اللي هيجي النهارده بدل ما متش تعلم منه، اقوى وخش على اللي بعده. fascinating actually، لان اللي انت قلته ده من شويه ده this is an example of how to turn an obstacle طب اكتب. I will write it down. It's an example of how to turn عائق معين، ازاي تحول عائق معين لتحدي. مظبوط. اوكي لان انت I think كمان scientifically يعني معروف ان انت once you overcome an obstacle في طريقك بتشوفها خلاص، ما بتشوفش انها، ما بتشوفهاش انها عائق، خلاص بتشوفها انها كان تحدي ومريت بيه. انت طول ما انت جوه تحدي حتى لو شايفه كانه عائق اكزاكتلي. وكمان ده تقريبا انا كنت بقول لك في الاول، انت ما بتبقاش عارف تليبل، انت بتبقى شايف حاجه صعبه وخلاص. بالظبط. وكمان حاجه تانية انت قلت احيانا بتدي لك بعض التاثيرات انكزايتي. يعني عايز اسالك مثلا، هل الانكزايتي دي عدم اجتياز العائق ولا خوف من الفشل عامه؟ I can't say خوف، يعني خوف كلمه، anxiety is definitely easy. بس uncertainty is definitely عدم ان انت ما بتبقاش عارف. عدم المعرفه بالنسبه لي is a great source of anxiety. بس ان انت uncertainty of هنروح فين، هيحصل ايه. طيب انا حصل لي العائق ده، طب انا هكمل بقى ازاي، هدخل هعمل ايه دلوقتي في So let's call it fear of the unknown. Exactly. Uncertainty or unknown. That's for sure is the main source of anxiety when it comes to challenges or other. بالظبط. وكمان انت قلت مثلا لما بتيجي تقابل حاجه معينه بتحس ان الدنيا خلاص وقفت قدامك وكذا وكذا وكذا، لكن في الاخر عقليتك هي اللي بتساعدك ان انت تعدي. بالظبط. مش بس العوامل الخارجيه. يعني ممكن ارجع الحته دي تاني عشان اتاكد منها. هل انت تعتقد ان العوامل الخارجيه، خلينا نتكلم في مجتمعنا احنا دلوقتي، انت عندك براندز في مصر وبره مصر، شايف فين المجتمعين اكتر اللي فيهم الريستريكشنز او هتودينا في داهيه؟ خلينا نسال بطريقه تانية. دلوقتي انت عندك براندز جوه وبره مصر، اوكي؟ هل انا فهمت منك صح ان العوامل الخارجيه بتشكل اوبستكلز او عوائق اكبر في المجال بتاعك من العوامل الداخليه للشخص؟ هل البيئه في مصر مساعداكم ان انتوا تكملوا شغلكم بالظبط من غير عوائق؟ لا بص، هو في كل مكان في تحديات او عوائق، في كل مكان اكيد ما فيش لا ما ينفعش. وفي كل مجال ساعات اكتر ساعات اقل، وبيختلف من مجال معين ممكن تلاقيه هنا في مصر اسهل بكتير من بره، مجال معين هتلاقيه بره اسهل بكتير من مصر. في مجالنا احنا عندنا هنا طبعا بيروقراطيه، عندنا انواع معينه من العوائق بتسبب صعوبه كتير، بس في نفس الوقت بتبالانس مع حاجات تانية بتسهلها، which is البريزنس بتاعك ووجودك وكونكشنز وحاجات زي كده بتخلي، لان علاقات برضو الشخصيه بتفرق كتير قوي في مجالنا. وليها فاليو. بره ساعات ما بيبقاش ليها فاليو. فالموضوع بيبقى فيه بالانس. بس فالموضوع سواء بره او جوه وجود، ما اقدرش اقول لك والله لا احنا هنا عندنا هي بس عوائق او هنا اوحش بكتير من بره. لا، عندنا مواقف ان انا كان عندي نوع معين من الشغل اتعمل هنا في مصر بسهوله جدا، شبهه اتعمل بره كان اصعب بكتير، بعوائق وتحديات الاثنين. وعندي العكس، وعندي طبعا حاجات تانية اتعملت بره كده مفيش اجي اقول ايه ده يا جماعه، واحنا ايه اللي احنا بيحصل عندنا في مصر ده، ايه السهوله اللي بتحصل بره. وده طبعا بيبقى ليه شويه في الحتت بالذات اللي هي ليها علاقه بالورقيات والبيروقراطيه وكده، بس مش هو الدنيا في الاخر. انت ممكن تمشي في ورقيات هنا اكتر، بس بعد كده الدنيا تسلك قوي، فيبقى العوائق بتاعتك مش باينه. ماشي. والعكس صحيح. اوكي. طب كريم، احنا دلوقتي اتكلمنا فعلا على في نطاق واسع الى حد ما في الحته دي دلوقتي. يعني لو حد بيتفرج علينا دلوقتي هيفهم الى حد ما. علينا بس لو هيتفرجوا ادعي لي بقى يا عم ربنا يعينك. اوكي. دلوقتي انت رجل اعمال، مسؤول منك موظفين كتير جدا. كلمه تقيله قوي، رجل اعمال. يو ار ا بزنس مان. ماشي يا عم. بزنس مان اتس ايزير تو سي، بس يو ار ا بزنس مان. رجل اعمال اكيد مكتوب لك كده في البطاقه. لا والله مكتوب مهندس بس اوكي. لسه ما غيرتهاش. عايز اعرف، انت مسؤول منك ناس كتير جدا، موظفين، ناس حواليك. لما بتكون جوه تحدي معين بتقابلك بعض الاعراض زي اللي انت قلت عليها، يعني temporary anxiety، خوف معين من حاجه، مش عارف، بعض الستريس سيتويشنز، لاي مدى بقى بيأثر ده في الناس اللي حواليك؟ هل انت
are you involving them to the action لا ولا خالص. how to لا. protect them how to protect them لا يعني ربنا ما يوريك. مم. لا طبعا depends يعني اوقات على قد ما بتقدر طبعا بتحاول ان انت ideally in an ideal case scenario انت بتحاول ان انت you don't get people involved. طبعا في ناس غصب عنهم they get involved لان هم they are part of living the ان هم يعيشوا الاوبستكل او التحدي ده. فغصب عنهم لازم يكونوا جزء منه. انا فهمت من سؤالك هو الناس اللي ممكن ما يبقوش ليهم علاقه بالتحدي ده again in a scale of a شركه فيها 350 فرد او 400 او حاجه زي كده اكيد مش كله لازم يبقى يعيش العائق اللي انت بتمر بيه او يشارك في التحدي اللي انت بتعدي فيه. غصب عنك طبعا في اوقات معينه مع بيبقى في suppression بيبقى في حاجات كتير بتحصل في نفس الوقت بتضطر ان انت طبعا الكلام ده كله بيرفلكت على غيرك. بس طبعا يعني اجان شخصيا بحاول على قد ما اقدر او بنحاول احنا كمان كتيم ان دايما في سواء مانجمنت او اي حد ان هو لا يحاول ان ابزورب تحاول ان تخلي الحاجات دي كلها تاثر عليك. وفي اوقات طبعا ما بتقدرش تلاقي نفسك سناب حاجه بتحصل والكاونتس بقى ان انت ازاي تقدر تتعامل بعد ما يحصل اوكي. how do you protect them from this يعني بتعمل ايه there is measures الشركه عندك بتعملها لحمايه موظفينك من ان هم يشوفوا الخوف بتاعك ده ويتاثروا بيه او يشوفوا الستريس بتاعك ويتاثروا بيه ازاي تحميهم هم او تدي لهم مثال how to overcome obstacles on the way of your success. احب اسمع منك انت ازاي هاو كان اكشلي واحد لان انا حاسس ان كل الاجابات اللي هقولها الناس هتشوفها يقول لي ان انا بكذب فقول لي انت وانا اقول لك هي دي واقول لك عليها. انا ممكن اقولها لك من الناحيه العلميه وانت تشوف ممكن تقول لي هل ده في المجال العملي عندك يمكن تطبيقه او لا. such as please. ماشي. عامه الاوبستكلز اون ذا واي اوف سكسس عقبات ممكن تحصل في حياتك العامه في هدف معين او اصلا قدامك كده ممكن تلاحظها. عشان نقدر نحل او نتعامل مع صعوبه معينه قدامنا في 5 خطوات موثقين ومعروفين لحل المشاكل معروفين من منذ الازل او مش الازل قوي يعني ممكن نص الازل معروفين من زمان. بلاش نقلش سامح اللغه بتاعتي. ماشي. اوكي. اول حاجه لازم نعرف نوع العقبه دي ايه ولازم نعرف مدى خطورتها على الهدف بتاعنا. هل العائق ده يخصنا فعلا والهدف بتاعنا ولا احنا بس متصور لنا انه في عائق؟ تمام. هل العامل اللي قدامنا ده حاجه خارجيه زي restrictions laws قوانين جديده نازله فلوس بادجت كل دي عوامل خارجيه بتاثر على العقبه دي او نوع التحدي ولا ده حاجه داخليه عندك انت زي عقليه الانسان اللي اتكلمنا عنها قدره معينه. تمام. فاول حاجه لازم نتعرف على نوع العائق ده ونجمع اكبر معلومات موجوده عنه ونكتبها let's write it down. تمام. تاني حاجة لازم نقسم الحاجات اللي كتبناها دي لخطوات صغيرة شوية نشوف what step is the easiest to manage ونبدأ بيها. رخصة معينة زي let's say Kikis needs a new license. مرة واحدة لقيت في 1000 متطلبات جديدة نزلت في البلد عشان تكيب Kikis continuing. نقسم الخطوات دي ونشوف أسهل حاجة فيها إيه ونبدأ بيها عشان تحس ان في progress exactly عشان كمان تشوف بالظبط. كل ما الخطوات تكون قليله كل ما هي تكون سهله في تحقيقها. ما تبداش دايما بانك لازم اعمل رخصه. بعد كده عندنا احنا مش عايشين لوحدنا في المجتمع معاك ناس كتير جدا عشان انت كده لما قلت لي I involve other people personal contacts وناس تانية قلت لك let's keep it for later عشان ده من اكبر الحلول الموجوده دلوقتي. احنا مش عايشين افراد لوحدنا في المجتمع عايشين برضو tribes او مجموعات او community. ابني علاقات تساعدك في وقت الصعوبه وحاول تقلل من العلاقات الهامشيه ما اعرفش الكلمه صح ولا لا بس هي secondary بحيث ان انت وقت العقبه تقدر involve other people to support you because the social support ومن اكتر الحاجات اللي بتساعد الناس في تخطي العقبات زي ما انت قلت بالظبط. في حاجه تانية لازم نمو العقليه. احنا اتكلمنا برضو في اهميه المايند سيت في العقبه. طول ما انت شايف انها عقبه لا تحل لن تحل. يعني حتى ذكاء الانسان كانوا مقتنعين انه الانسان بيتولد بليفل معين من الذكاء بس دلوقتي اكتشفنا ان الذكاء على فكره you can learn it you can train your mind you can get smarter and smarter and smarter. لازم كمان نشتغل على عقليه قابله للنمو
لازم ننمي من نفسنا، لازم نشوف other possibilities، هنبدا نشوف other alternatives، هنبدا نقتدي بشخص معين، هنبدا نشوف رحله شخص معين، الخطوات اللي تتبعها ايه في حياته. والحاجات دي كلها لازم تكون موجوده عندنا زي كتاب قانون نمشي عليه خطوه بخطوه. طول ما بنشوف حاجه كشيء ثابت قدامنا عمرنا ما هنقدر نتعامل معاه. انت قلت كتير جدا في كلامك دلوقتي انا بشوف هل العائق ده بيرسونال ولا مش بيرسونال، بشوف القوانين، بتصل بحد، بعمل كذا كذا. ففي عوامل مساعده كتيره جدا لازم نتعلمها. اخر حاجه بقى عشان طولت عليك، ده لازم ناخد بالنا من نفسنا جدا ونحمي روتيناتنا اليوميه. لان باك تو ذا انكزايتي، الانكزايتي بتوصل لك امتى؟ لما الروتينز بتاعتك تبدا تبوظ، لما تبدا تكنسل الميتنجز بتاعتك عشان تفوكس على حاجه واحده بس، لما تبدا ما تروحش الجيم عشان قاعد مهتم بكارثه موجوده. لا، اديها وقتها، اهتم بيها، ادرسها كويس واشتغل عليها، ما تنساش your personal life ونفسيتك ويور روتينز. لو جمعنا الخطوات دي كلها مع بعض I know it's theoretical شويه. دورك بقى دلوقتي عايز اعرف منك ازاي بتطبق الخطوات دي فعلا عندك ولا لا، وهل شايف انها ممكن تنفع في مصر ولا لا؟ بص، هي عمرها ما بتمشي طبعا بالورقه والقلم زي ما بتقول، او 1 2 3 4 5 يعني. هي بتيجي كده بالبركه. بس انا دماغي او تفكيري is very analytical. ف I like to structure. ففي الحياه عامه بيبقى فيها حاجات كتير من الحاجات اللي انت بتقول عليها، سواء عشان تساعدني في الداي تو داي او تساعدني في الاوقات اللي بيبقى فيها عوائق. واحده منها انت قلتها مثلا is maintaining a routine. A routine is great وبيفرق كتير. الجزء برضو اللي انت قلته مهم جدا بالنسبه لي is the connections. Most importantly is وتعلمتها مؤخرا is connection with self. Connection with self is very important. ما كانتش موجوده يمكن مع الخمس خطوات اللي انت قلتها، بس it's very important through meditation, through صلاة, through روتين يوم الجمعة الصبح تعمل فيه حاجة لوحدك. دي ما كنتش عارفها. انا كنت فاكر ان انت عشان تبقى كويس او ان انت تتخطى حاجة او حاجة زي كده انت دايما محتاج اللي حواليك. لا، اكتشفت ان انت محتاج نفسك كتير، محتاج تركز قوي في نفسك. And then بعديها comes you need others. Others are family, friends, colleagues. Which is to be honest انا مش شايف ان في حد ممكن يوصل لأي حتة من غير الناس. لازم الناس اللي حواليك. ف connections with others سواء كانوا primary زي ما انت قول اساسيين او ثانويين، الاثنين مهمين جدا. كل دي حاجات بتعملها and then comes to فعلا ده جزء كبير اللي انت قلته في الاول، خطوتين 3 دول اللي احنا اتعلمناهم زمان is problem solving. problem solving بقى ده بتقعد تدرسه وبتاع، وفي الاخر انت بتحط في المشكله، حل المشكله. موافقك قوي في موضوع ان انت دايما حاول تعمل حاجه steps. لازم steps and writing down is very important. لو فتحت تليفوني انا النوتس عندي هتنفجر. كل يوم لازم تكتب حاجه، اكتب اي حاجه. عارف ليه دايما اسف قطعت كلامك. عارف ليه دايما بنشجع الناس انها تكتب بايديها الحاجات دي؟ when you solve a problem او عندك conflict معين بتحاول تشتغل عليه جبت ورقه وقلم وبدات تكتب المشكله دي، انت بس مش عقلك اللي بيفكر فيها كالعاده. انت you have your hands, all the part of the brain اللي مسؤول عن الايد اللي بتكتب بيشارك في العمليه. وعينك كمان. فانت عندك عقل وعين يعني مخ وعين وايد شغالين على نفس المشكله، فبتلاقي alternative اكتر. this is actually significant proven. انا بقول لك دي actually بتحصل، ودي مش بس في الشغل. يعني this is on personal level, working on your relationships, and I mean not just personal, family issues, friends, أي حاجة. A lot of writing down and breaking المشاكل into a smaller مشاكل steps, أو smaller steps اللي هو والله أنا عشان أتخطى من الحتة دي أنا عايز أعمل أول خطوة بس أوصل لدي وبعدين أبقى أشوف هعمل إيه. So it's the most significant. فالsteps اللي أنت بتقولها ساعات كتير بتحس إن هي theoretical، بس when it comes to حياة بتلاقي الناس فعلا they practice it. definitely I'm assuming a lot. زي ما بقول لك هي فعلا موضوع ان انت تكتب، موضوع ان انت تكسر المشاكل بتاعتك وتحقق small achievements. يعني دايما حلو قوي ان انت كل يوم تحس ان انت عملت حاجه صغيره، انجزت.
keeping your routine, keeping your connection with self through meditation, being grateful, doing الجورنالز بتاعتك, whatever اي حاجه. الحاجات دي كلها طبعا بتساعد في المطلق. when it comes to بقى حقيقه مشكله معضله بتيجي تقف في حياتك, مشكله ان بقى كبيره للكلام اللي انت بتقوله ده, انت ممكن تكون بتعمله on a daily basis on small obstacles and small challenges. تعالى بقى في challenge حقيقي كله بيقع. لو حقيقي, لو challenge فعلا حقيقي, this is بقى where the an obstacle حقيقيه, لكن مش obstacle حقيقيه, خلينا نقول مصيبه سوداء, مصيبه سوداء, كارثه. بيبقى صعب قوي ان انت تيجي لحد تقول له مثلا, واحد تخيل جاي يقول لك انا حصل لي 1 2 3 مصيبه بقى خلاص ومش عارف انا خلاص كده الحياه انتهت ومش عارف ايه وبتاع, تيجي تقول له انت محتاج تروح الجيم, ومحتاج تمينتين يور روتين, ومحتاج روتين مين يا يابا انا بموت. بيبقى الكلام صعب في وقتها. يبقى ساعتها بقى ساعتها انت وحظك في الموقف ده ايه اللي هيحصل لك. يعني you would say that when the emotions يعني overtake the person. Overtakes, exactly. And this is when بقى and this is how this is the true strength بقى shows القوة الحقيقية بتاعت الشخص. The emotional regulation. That's بقى how to regulate. Just take a deep breath. ارجع لورا كده خطوتين. بص على الحياة من perspective أكبر. practice الحاجات اللي أنت قلت إنها بالزبط. في الساعة دي ما بتساعدش قوي. زي meditation, sit down. ما بقولك في إحنا أوكي يا جماعة, زي ما قلت لك العوائق دي ممكن من مصيبة حد قريب ليك حصل له كارثة. This is one situation I can relate to. Goes down to فعلا زي ما تقول المكان ما طلعلوش رخصة. يا عم مش مشكله, المكان ما طلعلوش رخصه النهارده يطلع له بكره. فبس معلش ان انا بقارن لك ان هي الليفل السبيكتروم واسع قوي. السبيكتروم واسع قوي في الحياه, unless ان هي زي ما قلت لك مصيبه سوداء حصلت لبني ادم, لا كلها عوائق. انا شايف ان طبعا ان الواحد يبراكتس وان هو دايما يبقى قوي وما يشوفش ان كل مصيبه حصلت له, زي ما انت بتقول a lot of عوائق بتبقى in our head, it's in your head, كل حاجه في دماغك. انت شايف ان في مصيبه ان انت مش عارف تعدي, وده usually الناس اللي هي بتبقى كل حاجه بتكبر المواضيع وكده. اهدى, مفيش حاجه, ممكن كل مشكله وليها حل. بالظبط. فدي كلها فعلا يعني I would say 90% and I hope for a lot of people 100% of the scenarios they can practice اللي انت قلت عليه او اللي انا بقول عليه. هي بقى بتبقى المشكله فعلا لما بيحصل عائق حقيقي, هو ده اللي المفروض بقى الواحد على الاقل فعلا يجمع ويعمل من الخمسه اللي انت قلت عليهم واحده. اوكي. يمنتين حاجه يعني. انا اوافقك, يعني هو لو واحده يبقى كويس جدا. انا الكلاينتس بتوعي بجري وراهم عشان يحاولوا يعملوا واحده بس منهم. لكن في اطار الشركات دلوقتي انت مش مقتصر, الحياه مش مقتصر عليك انت كشخص كريم نبيل, ولكن كمان كمنظمه جين كي. تمام. الى اي مدى بقى انت بتشجع الحفاظ على الهدوء, السيرينيتي في حل المشاكل في شركتك لو شفت ان في كارثه حصلت عندك كتير؟ لو بشجع, عندي شريكي ما بيشجعش. اوكي. بس بص, يعني اوقات واوقات هتلاقي ناس هتقول لك انا بحاول ابقى هادي على قد ما اقدر, بحاول ان انا اشجع فعلا ان الدنيا تبقى ماشيه بهدوء, وان ما في بالذات recently يعني I would say في السنتين 3 اللي فاتوا بحاول دايما spread positivity in terms of ان يا جماعه اي حاجه بتحصل it's fine. اللي ما حصلش النهارده يحصل بكره, اللي ما حصلش خالص مش مشكله, في حاجه تانية خالص هتحصل احسن منه. ف دايما يعني بص, دايما لما بتحصل حاجه كويسه او وحشه بحاول ان انا على قد الكويس بحاول اشير, الوحش بحاول على قد ما اقدر انا I don't share, وفي الاخر بقى بنشوف هنحلها ازاي يعني. But do you spot fixed mindsets عندك في الشركه؟ يعني لو حسيت ان حد عنده عقليته ثابته شويه وممكن ياثر على حد تاني, بتحب تسبوت حاجه زي كده ولا سهله؟ وبتتعامل ازاي مع كده؟ again بحاول ان انا يعني I practice what I preach, يعني بحاول ان احنا دايما ان انا طب لا حاول ان انت تعمل حاجه بالطريقه المختلفه, حاول ان انت تبص للموضوع بشكل مختلف. I would say نعم, والتدريب كمان, تدريب الموظفين طبعا. احنا يعني again انا بتعامل مع يعني across الاورجانيزيشن, بتعامل مع departments مختلفه. I'm blessed الصراحه with teams اللي عندنا, سواء احنا we're more on a flat management, الناس كلها تعامل مع بعض, ما فيش عندنا we have an open door policy. لا
التعامل دايما ان احنا we spot we train and as much as possible engage مع الناس، يعني نحاول engage مع الناس. انا جان الحمد لله يمكن انا حظي كويس ان احنا الناس اللي بتتعامل معانا او التيم بتاعنا كلهم ناس I would say we have a similar mindset or مفيش حد I can't say they're identical يعني مرنين شويه flexible. بس flexibility is where يعني انا again انا شغلي القديم او حياتي القديمه كانت اشتغلت كانت corporate life، بس كان حظي ان انا وقعت في شركات او في environments كانت very agile. they always even in the طريقه الشغل اللي احنا بنعملها فيها مرنه جدا في تقدير حتى في السيرفيس اوفرنج بتاعنا. so maybe I adapted this agility بطريقه بالظبط. I adapted it and I somehow I reflected this. So would you say that you learned somewhere and then you merged this into the new concept of yours? Yes. Yeah, it's nice. كريم، وانت بتواجه صعوبة معينة وحسيت ان في التيم بتاعك او في الشركة عندك سواء كان اي مستوى حد عنده علم اكبر بالعقبات دي او بالعائق ده اكتر منك لا السؤال انتهى هنا. بتتعامل ازاي عامة؟ Do they offer you the help ولا انت بتروح ليهم لو عرفت ان هم عندهم علم اكتر، ولا بتعمل ايه بالظبط؟ حد سامع طيب الكلام اللي احنا بنقوله؟ لا خالص اكذب. لا بص طبعا لا ده again انا مش من الناس اللي عندي علم بكل حاجه. انا again I oversee departments وحاجات كتيره قوي والعوائق بتجيلك من كل حته. ف بالعكس انا if anything وبالذات في الوقت اللي احنا فيه ده I would like ان انا مش هسمع بس نصيحه. I would like to delegate. I would like to delegate the obstacle to someone else. ده شويه فيها نوع من الانانيه بس في نفس الوقت فيها نوع من برضو growth. يعني at some point العوائق بتاعتك as a شركه انت مش عايز تاخدها as لوحدك. انت لازم تاخدها زي ما اتقالت كشركه. ف involving your team في العوائق او التحديات او الحاجات اللي بتحصل is essential يعني becomes part of لازم يعني ما انت لازم تدخل الناس معاك عشان يحلوا العقبه اللي انت فيها. وما بيبقاش بس كمان دلوقتي كان زي ما حكيت لك انت ما بيبقاش بس التيم بتاعك، بيبقى التيم بتاعك والكلاينت بتاعك ساعات دلوقتي والسبلايرز والبارتنرز. يعني زي ما بقول لك شغلتنا is more agile and we engage قوي مع الناس اللي بنشتغل معاها سواء on the internal level or external level in terms of clients or partners or suppliers. فلا it's definitely it's always it's dynamic exactly super dynamic. لا يعني من غير انا ده عشان بس ما بقاش بميكس الكلام اللي قلته في الحكايه اللي انا مش بطلع الابس يعني ان انت تشير الناس in your anxiety or to share الناس في المشاكل اللي بتحصل عمال على بطال is حاجه and to share your obstacles with people to find solutions collectively as a عمل جماعي وان انت تلاقي حلول ده حاجه تانية. فده شيء وده شيء تاني. فما يمنعش ان انت تدخل الناس وتاخد رايهم وتشتغل معاهم وتلاقوا حلول غير ما تبقى انت بس مجرد ان انت اللي بتحل وعملت تبخ سلبيه وقلق على الناس. مع الايثيكال كويستشن هنا يا كريم، السؤال اللي انا شايفه سؤال اخلاقي شويه. هو جميل جدا ان شخص يشارك التيم بتاعه it belongs to the company life ان انت لو عندك كرايسيس معينه او obstacle معين وداخل بيه على التيم فلازم يشاركوا كل حد بدوره. تمام. فده بيساعدهم طبعا على اداء شغلهم وفي نفس الوقت كمان their personal growth زي ما انت قلت بيتعلموا حاجه جديده من تحدي whatever. لكن الناحيه الثانيه انت you just also project on them a specific load extra load of anxiety fear stress وهكذا. ممكن اعدي لك كذا حاجه ف affecting their mental health by involving them in an obstacle. How do you see this conflict? Again it all depends on how you يعني ازاي بت pass on التحدي. ما هو انت ممكن تيجي عندك تحدي او obstacle خلاص بقى خلينا whatever ده او غيره. الحلقه اسمها كده obstacles. بالظبط. انت هتيجي pass it on. انت لو ما عملتش ده لو ما حلتوش دي هتبقى مصيبه. ده احنا مش هنكمل ده احنا هنروح في مش عارف ايه لا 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 لا. ده طريقه ممكن تخلي اللي قدامك برضو يديفلوب انزايتي وكذا وكذا وكذا. وممكن ده يكون حقيقه. هو فعلا ممكن يكون ان لو ما عملناش كذا ده هيحصل مشكله وهيحصل كذا وكذا وكذا هتافكت البرفورمانس بتاعت الشركه. ممكن تكون بتافكت اصلا وجود الشخص ده في الشركه. ف
دي طريقه، وفي طريقه تانية لا تعال نلاقي حلول. طب شوف اعمل كذا، طب حاول تشتغل على كذا، طب ما تكلم حد، ما تشوف حد، ما تشتغل اكتر، ما تعمل ريسيرش الفلاني، ما تحاول تنزل وتعمل كذا وكذا وكذا. طب انا اعرف حد ممكن يساعدك من الطريقه دي، ما تكلم الكوليكس. طب ايه ده، we're all in this together. So it's more of engaging and supporting and being there. Yes. More than projecting or giving or passing. And convey and communication is communication. a key. Yeah. Communication is a key. يعني انت في الاول وفي الاخر انت جاي تقول الاوبستكل ده نهايه حياتك المهنيه وحياتك وشركتنا كلنا مش هتقوم لو انت ما حلتش المشكله دي، او لو انت ما ساهمتش في حلها، او اللي هو لا انت دي مشكله وكلنا فيها ويلا نحاول نحلها مع بعض وان شاء الله كان كله بيعدي. ويلا نبدا نحل الخمس خطوات اللي انت بتقول عليهم. بالظبط كريم، هو ده بالظبط اللي انا كنت عايز اسمعه منك النهارده. اكشلي الجملتين الاخيره دول كمان في حاله ان الاوبستكلز sometimes don't get solved, sometimes they are very hard to solve, to be solved. وازاي احنا بنتماشى مع القصه دي، ازاي بنواجه اصلا، ازاي بندخل على الموضوع، how do we communicate مع الناس، ازاي بنتواصل مع صحابنا، مع الكونتاكتس اللي حوالينا، ازاي بنحافظ على نفسنا في وقت العوائق والعقبات، بنعمل ايه بعدها، نتعلم منها ولا بنشوف ايه بالظبط. هل بنركز على الدافع الداخلي والخارجي، بنحاول واحنا بنحل عقبه معينه نكتب خطوات للمره الجايه بحيث ان احنا نبريدكت زي ما انت قلت في اول الحلقه، وكمان نخطط لتصرف ممكن يحصل في عقبه شبهها شويه. again كلام على ورق. كلام على ورق طبعا بتحاول فعلا تكتب وتتعلم وحاجات زي كده. حقيقة depends على السيتويشن، depends على فاكتورز كتيرة قوي قوي قوي. فما ينفعش اقول لك حقيقي طبعا كل العوائق اللي بتعدي علينا بنتعلم منها ويجي بعد كده. فلا again الجزء اللي انت قلت عليه في عوائق مع this is what a lot of businesses, projects, relationships they end. they end ليه بينتهوا بسبب obstacle ما اتحلش. مع again مش في الشغل، في الاطار الاسهل اللي الناس كتير بتريليت ليه and you're in a relationship that comes to a certain obstacle and this obstacle is not solved. طب وبعدين هتفضل لحد امتى تحاول تحل فيه؟ and this puts a relationship to an end, could put a career to an end, could put a project to an end. بس بعد كده هتخلص relationship دي وهتموت. بتموت اسبوعين سنه سنتين، بس بعد كده هتروح فين؟ هتكتب ان انا هبقى تمام وهبقى زي الفل والبروجكت ده عمره ما هيبقى ده نهايه حياتي، انا هدخل في اللي بعده وهبقى كويس. بس اللذيذ ان انت فعلا مع السن والاكسبيرينس والاوبستكلز كتير وكده، زي ما بقول لك it's all about key is perception, how you perceive بقى نهايه المشروع او نهايه الحاجه اللي انت كنت شغال عليها بسبب a certain obstacle with a way of facing it. هتوصل لايه وبعدين لا خلاص. I think it's all again it's learning curve، تتعلم و growth. very nice ending word يا كريم. وكمان انا كنت ناوي اسالك على نصيحه تنصحها للشباب او اي حد ستارت ابس ناو فيسينج نيو اوبستكلز. مش هعملها لان انت كلامك كله كان نصايح اكشلي. يعني انا كمان دلوقتي لا بهرج. لا بص مفيش نصيحه يعني again بص الناس تتعلم، بس تتعلم الحاجه الوحيده اللي انا كان نفسي اتعلمها او كان نفسي اعرفها من زمان، ان مش كل العلام اللي احنا متعلمينه هو العلام اللي على الورق. There's a lot of other things that you need to learn to be able to grow your yourself, your mindset, yourself, your psychological and emotional stability and well-being مهمين جدا. هم دول اللي هيبقى فيه انت زي ما بقول لك بتيجي تبص على obstacle معين، شخصين، واحد in a very good state of mind and well-being و psychologically stable وحاجات زي كده، وحد تاني ممكن يبقى بمايند سيت مختلفه، الاثنين يبقوا شايفين نفس العائق بنفس الطريقه. واحد يعرف يتعداه باقل تولز، وواحد تاني ما يعرفش يعديه مهما كان عنده كل العلاقات وكل الكونكشنز. ف a lot of work on your زي ما قلت لك your well-being, your mental health, your mindset, how to change your mindset is the main key
on ازاي تقدر تعدي عقبات. It's the mindset, how you can see things. Well, thank you يا كريم for this confirmation because this is شكراً actually يا- the topic بتاع النهارده، وان احنا نعرف الناس ازاي وقد ايه عقلية الانسان هي من اهم الحاجات اللي بتخليه يواجه الصعوبات والعوائق وازاي يتغلب عليها في طريقه طبعا للنجاح او وصول لاي هدف تاني. Thank you Thank you so much. Malik. Thank you for having me. لو عجبتكم حلقة النهارده اكيد هتعجبكم الحلقة الجاية، هنتكلم فيها عن اهمية الهوية الاجتماعية وقضية التظاهر الاجتماعي في المجتمع. استنونا وما تنسوش تعملوا مشاركة للفيديو عشان نوصل المعلومات دي لاكبر عدد من الناس.